شباب شوي صوت، شباب شوي صوت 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 يا شباب. قبل لا تكمل، اقسم بالله فزت بالسيارة، اقسم بالله اخذ. وانا بعد يا جماعة، انا توني علقت، والله اللي ما علق توني علق، اذا طلعت لي والله لا. واحد كاتب لكم يا كلاب حمود. دقيقة دقيقة يا جماعة، خلينا نرحب بالناس. يا مرحبا بالجميع يا جماعة، الله يسعدكم، نورتوا البث. الآن حيهم، يلا حيهم. الآن راح نسحب بس بعد 5 دقائق يا جماعة، نحتاج ان الكل يجي علشان جهزوا حالكم يا الربع. إيه نعم. جهزوا حالكم. لا لا، اكثر من 5 دقائق حرام، لا لا. لا، خليها 10. صار لهم 10 ايام. خليها 10. خلاص، 10 دقائق، 10 دقائق. وربي وربي الكلاب جان تكلمتوا ها كلكم موجود. دقيقة دقيقة دقيقة. هذا حمود يتكلم، اسمع. هلا. الحين لو واحد اخترته تتصل عليه على طول ولا شنو؟ ها؟ تتصل عليه على تتصل طول عليه ولا شنو؟ ايه نعم، هاي بقولها. ان شاء الله يدخلون. شوفوا، اللي راح يفوز راح يطلع user. طبعا خلنا اوضح لكم شغله يا جماعه، الناس قاعد تسال وتقول شلون 11 مليون تعليق، شلون شنو؟ 12. 12 مليون. 12 مليون. يا يما كم واحد؟ يا جماعة نص انا وسالم. لا تسمج يا هدوا شباب، هدوا شوي، هدوا عشان الصوت ينسمع. البرنامج اللي راح استخدمه، اللي قاعد يسالون علشان مصداقية وهذا يمين يسار يطلع. دقيقة خلني الف انا حبيبي، شكرا شكرا. شوفوا، راح استخدم برنامج اللي هو Up Story مدري شنو. المهم البرنامج هذا معروف او الموقع هذا معروف، يعطيك العافية، هو معروف للمسابقات. طبعا شوف الحين اللي راح اسويه، راح اخذ رابط، بس تدرون شلون؟ ما ابي اخذ، علشان شنو؟ علشان الكل يلحق. حاليا يا جماعة الين ال10 دقائق هذه اكتبوا بالصوره، اكتبوا، وصلوها عشان وصلوها 15 مليون، لان لا يا اخي عشان الفرصة فرصة. كريستيانو ما وصل 12 ولا ولا قوة كريستيانو. okay، خلينا، ترى البرنامج ذا صانعه ولد عمي. خير ان شاء الله، عشان كذي ما راح تفوز. ان لا، ان شاء الله يفوز. شاء الله، ان شاء الله. اكلم واحد ثاني اسمه حسون. حظي اليومين هذول. يا الحين انا بسال سؤال، انتم ما اتوقع الكل يمديه يكتب تعليق، لان لو ال100,000 هذول يمديهم يكتبون تعليق المفروض التعليق يمشي بسرعه، ليش؟ اتوقع اللي يضايفهم. لا، لا، هذول- اللي راد لهم الاضافة، لان الشباب كلهم قاعد يطلعون. لا دقيقة. كل الشباب. okay okay. لا، لا، لا. بس في ناس انا مو ضايفهم، ليش ما يقدرون يكتبون؟ انا ابي الناس كلهم تكتب. في شيء غلط. في شيء غلط. الفزعه يا الربع. بس مو شغله مهمه، بس مو okay. شغله مهمه. okay عاد اهم شيء حضورهم. اهم شيء حضورهم، واهم شيء اللي راح يفوز. انا راح احاول يا جماعة اني ما اطلع user كامل علشان يعني ما حد يدش عليه. لا، مو ما حد يدش عليه، لان يكون مثلا احد يهكره او شيء، او حسابه مثلا ضعيف فيتهكر بسرعه، ما ادري الانستغرام شلون، يعني عشان اللي يفوز توصل له هذا السيارة ان شاء الله، عرفتوا؟ فبس منور النورين. متفائل ان انا افوز. منورين. اقسم بالله. نورك. حبيبي، الله يسعدك. والله حظ مثل حظ جيري. تبي تقول شيء يا سالم؟ جيري. لا والله. توهق انت، تبي تقول شيء؟ ان شاء الله السيارة تجي، انا علقت كثير وان شاء الله. ابو عسكر، ابو عسكر. ما شاء والله يا اخي. شو هذا انت يا ولد؟ ترى ابو عسكر. هو معلق بس. انت معلق. okay دقيقه، انا ما ابي اطول يا اخي بالبث. اسحب ولا شلون؟ اسحب، خلاص اسحب على الحين اصبر يا ولد. طيب دقيقه، خلاص اجل خليني اوضح لهم الموقع اللي راح استخدمه. مثل ما قلت لكم الموقع هذا، خلني الان اوريكم الطريقة كيف. شوفوا الان انا راح اخذ ال post هذا، ال post ما شاء الله، دقيقة دقيقه، refresh، بس 12 مليون تعليق يا رجل، لا اله الا الله محمد رسول الله. انا باخذ الرابط، okay، لاني قاعد استخدم الفارة وماسك ايدي بيدي بالتليفون، وهذا الموقع. ماسك ايدي بيدي. خلاص خلاص، خلوني اكمل، انا متوتر يا جماعة. 1110,000 بالبث يا رجل. تمام دقيقة. الحين احط الرابط هنا واحط start. شوفوا راح تلاحظون، طبعا الله يعطيهم العافية. okay، اول شيء ما راح، هذه test و start، راح اضغط start، راح الحين يحمل كل التعليقات الموجودة في ال post. wow. الله الله حبيبي. انا اعرف حظي، اخر شيء تعليقي. اول شيء قول يا ولد test، قول. ها؟ test قول. لا لا، شنو test؟ لا، لا، لا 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 لا، لا. راح اسوي اسحب على طول، اسحب على ما طول. ينفع. تبي تسحب يا ولد؟ حط نفسك بمكان الشخص اللي راح يسوي عليه test ويطلع. طيب لا لا، حسن حسن، انا اتكلم من نقطة انه حرام، يعني الناس شوف قاعد تزيد. يعني بالخمس دقائق قاعد يدشون 20 30 الف. حتى لو مو موجود okay الاول دقائق بعد حتى لو مو موجود راح يفوز صح؟ صح؟ شباب خلاص هدوا شوي. يصبرون حتى لو مو موجود بالبث راح يفوز صح؟ اي اكيد بس شنو افضل انا موجود عشان اقدر اتواصل معاه باسرع وقت ممكن. يعني إذا يكون حاضر طيب البث دقيقة ويفوز دقيقة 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 خلص التحميل يا جماعة. شوفوا هذه التعليقات كلها، شوفوا كم تعليق، 12 و650 الف. هاي التعليقات كلها طبعا. انزل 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 انزل. شوفها بالعدد يبينا ستة عشان تخلص. يبي لي اقرا. شوف اوصل للاخير بعدين شنو يكتب لي بعد؟ يرجع يكمل. يرجع يكمل. شوف يرجع يكمل. شوف يا جماعة انزل الاخير يرجع يكمل. ارجع انزل الاخير يرجع فوق. طيب خلاص okay فهمنا بعدين. يا اخي مصداقية يا اخي، يا اخي مصداقية يا اخي، ما في يا اخي ما في، اقسم بالله ما انت قاعد تقرا اللي قاعد اقراه. كذاب. شنو ثلاث سيارات يا جماعة؟ شنو ايش فيكم يا جماعة؟ انتم تستاهلون ثلاث سيارات واكثر. عززوا يا شباب عززوا. ايه ما فيكم يا لا اله الا الله مصداقية يا جماعة. ليش يعني؟ المهم الحين بنسحب على اول واحد يا جماعة. okay بسم الله الرحمن الرحيم. والله ان شاء الله ما تفوز، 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 ان شاء الله يا رب انا ان شاء الله تفوز. سبحان الله. طيب هذا اول واحد. طبعا شباب دقيقة جهزوا متفجرات، جهزوا، انا جايب الشخص، جهزوا متفجرات. هدي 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 هدي، عندنا ثلاث اشخاص. طيب دقيقة عندنا في لحظة لحظة شباب في ثلاث اشخاص، انتوا تبون تفجرون كله على الاول؟ كل شخص ثنتين. شوف انا حفجر حق مزه. خروف خروف جاد يا ولد، هذا خروف جاد. خلاص طول لي بالك خلاص. هدوا يا شباب، يا شباب هدوا شباب. انا ما لي شغل. okay شباب في ستة من هذه. okay كل سيارة اثنين يفجرون. تمام خلاص تمام. اثنين اسمع، اثنين يفجرون، خلاص نطولها شوي، اثنين يفجرون اثنين يصرخون، يلا خلاص. يا فجرون. طيب يلا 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 يلا، بسم الله بسم الله. مزه خلوها اليوم. يا اخي خلاص يا اخي خلاص يا اخي خلاص. زين جماعة، بس اوضح شغله، الشخص اللي راح يفوز راح اغطي على ال user، راح اغطي على ال user علشان لا سمح الله هاكرز ما هاكرز بعدين يروح عليه، لانه يمكن ما يرد علي بسرعة. تذكر يا ولد سيارة ثواني. الله يستر يا رجال. طيب بسم الله. طيب يا شباب okay بسم الله خلينا نلف يا جماعة، موسيقى هنا عشان تتحمسون. ها؟ يلا بسم الله. اول شيء راح بس setting طبعا ما شوف يا جماعة، يعني عشان بس تعرفون الموقع هذا معروف. شوفوا يمديكم تشيلون اللي مدبلين، اللي كاتب اكثر من تعليق، واللي حاط mention او اي شيء، لكن انا ما راح افعل اي شيء. ليش؟ لأن انا ما قلت لكم شيء، انا قلت لكم اكتبوا اللي تبونه، فما راح افعل اي شيء. بسم الله. واحد، 5 ثواني ويطلع. طيب انا راح اضغط، بس قبل لا اضغط راح اشغل موسيقى شيء حماسي. يلا. حط واحدة. واحد، اثنين، ثلاثة. اي لازم start، لازم start. 5، 4، 2، 1. لا لا، الصورة عادي، الصورة عادي، الصورة عادي. وقف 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 الموسيقى، وقف. لا وقف يا اخي، وقف عادي يا رجل، وقف بسرعة يا اخي، ما تعرف شو توقف يا اخي. وقف وقف. لا اله الا الله، لا اله الا الله. هي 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 هي، موسيقى ما تعرفون تقفلون. طيب لا اله الا الله. هذا الشخص يا جماعة كاتب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. دقيقة دقيقة، الله يستر. دقيقة، راسل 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 راسل. انا راسل. طيب يا شباب راح نراسله، راح نراسله. بالله شوف يا ولد. سريع سريع سريع. يمكن عرض نفسه، يمكن موجود بالبث وحط صورة العرض. بسرعة بسرعة راسله وقول له انت فايز، ورد ويرد وخذ منه رقم واتساب. دق عليه دق عليه. لا هذا تكفى. لا شو؟ سنابه ما في. سناب مشكلة يا أخي. طيب اسمع اسمع. اسمع، دق عليه دق عليه. تواصل معه، قول له يعطيك رقم الواتساب عشان لا سمح الله. دق فيديو، دق فيديو. يرد. فيديو. يلا فيديو ان شاء الله يرد. إيه، غض الاسم يطلع. ما ما ان شاء الله يرد، ان شاء الله يرد. مو قاعد يدق. لحظة لحظة. رد يا رجل، رد، راك فايز بسيارة يا ولد. يا ولد تراك فايز بسيارة يا ولد. تكبر. بارد هذا يا ولد. والله. لا يمكن مو حاضر، مو حاضر. يا اخي يمكن مو حاضر، يمكن شايفك غريب قال هذا يدق على شيء. حبيبي مشوه بشغل الاوسط كلها انا ايش فيك؟ والله كفو والله. لا طلع. طيب خلينا نكلم لا خلينا طلع نكلم. لسه. طيب ارسلوا له. انا ودي ادخل ارسل بس يمديني دقيقة يمديني على الكمبيوتر دقيقة. شباب اعذرونا يا جماعة، بس يعني على الاقل عشان ارسل له رسالة علشان ارتاح، عشان يرد علي قبل لا اطلع اسمه، او يمكن ما يحتاج اطلع اسمه. هذا ذكي يا ولد هذا حاط كذا حساب احس كذا. طيب امسك. مو مشكلة عادي. مشكلة. امسك بس لا تطلعني، او تبي تطلعني لا تطلع ما راح الشاشة. اطلع الشاشة. okay. لان حساب جديد اتوقع طالع منه الحين. ليش امسك؟ حطه هني. كفو. بس هذه اللي شاركها مني. لحظة. لا انا بكلمه الحين. شباب واضح يا اعذرونا يا جماعة. جماعة، هذه مو لعبه يا جماعة، السيارة لازم توصل له. خلاص لا تكبروا الموضوع، الصوت راح، لا تحط هنا بيروح الصوت خلاص. okay ما يحتاج، احنا ان شاء الله بنتواصل وياه بعد البث، اذا رد علينا بندخل معاه اتصال، ما راح نطلع ال user يا جماعة، بس اللي راح نطلعه عشان ابي المصداقية يا اخي، والله بس ابي المصداقية يا اخي. ها ما سويت follow. ها هذا هو يا جماعة، والله واحد ما اعرفه اقسم بالله، والله ما اعرفه. بدخل على حسابه شوف، ها دقيقة ماشي. لا فوق فوق. قول والله قول والله قول والله رد علينا. لا ما طلع والله طلع. ما طلع. شباب بلا هكر بالله، بلا هكر لو سمحت. خاف والله خاف والله. الهكر استشرف مرة واحدة، تكفى تكفى بس زين انا خلاص زين. طيب لا ما طلع. تواصل معه. انا تواصل معه. خلاص المهم طيب okay اللي بعده. طيب اللي بعده عشان لا نطول على الناس. شباب. اسفين يا جماعة، انا اسفين ساحبين على التعليقات تحت، نعتذر يا جماعة. حسون اذا فزت بالنص خل نقعد صفقة. ان شاء الله يا رب، ان شاء الله تفوز. طيب والله اسفين يا جماعة، اسفين والله من السحب مو مركزين نرد عليكم. احنا نعتذر يا جماعة. نقول كثرة التعليقات. مرحبا مرحبتين يا مرحبا. احا يا السيارات. طيب بسم الله. okay شباب راح نسحب على الشخص الثاني. لحظة لحظة. لا اله الا الله. بعدين حسن. يا اخي يا اخي اسف انا ما انفع حق البثوث، ما انفع. جيب حطه هنا. دقيقة. هني. زين دقيقة بس خلنا نحطه على جنب. انتوا سيفتوا اسمه صح؟ ايه انا كلمة. تمام ما كلمة. يلا بسم الله. الشخص الثاني. حط music يا حبيبي. اي music بالضبط. ال music اللي خلى الماوس عليه. الماوس عليه بس هذا. لا ما يقدر، لازم يتحكم بالماوس هني. لا نفس قبل شوي. لا ما يحتاج. نجيب العيد. طيب بسم الله. okay مرة ثانية يا جماعة، مرة ثانية استاذ الشخص الثاني. الآن قاعد سيف التعليقات، اللي يبي يكتب يروح يكتب يا جماعة، ترى البرنامج يمدي، هذه ميزة الموقع. والله اسطوري، والله صدموني، يقولون ياخذون ال downloading هذا ياخذ كل التعليقات. ف yep المهم يلا تبون تقولون شيء يا جماعة، تبون تفوزون انا متوتر ناطري يطلع الثاني وفاتح التوفيق جميعا. ان شاء الله الثاني يرد علينا بسرعة ان شاء الله. ان شاء الله والله ودنا ان شاء الله يكون حاضر البث. الثاني يكون جنبك. يا اخي صار لنا اسبوع نقول والله الساعة لا ما اي والله قسم بالله حرام. ليش؟ بس الساعة 7 من الصبح منزلين ستوريات يا اخي. يلا طلع. يلا. صار بسم الله الذي لا okay بسم الله. التعليقات زادت 12600 كانت 900. 900 كانت 400 5 دقائق ما شاء الله. يلا طيب دقيقة بس خلني هذا ليش طلع فوق هذا كيف؟ شو اللي طلع عندي؟ هلا والله شباب. السلام عليكم. طيب مو مهم. البث شغال اهم شيء صح؟ تمام. okay الشخص الثاني. طيب setting confirm، نضغط start. موسيقى. جهز حالك. جهز. يلا. يلا. واحد. Okay. كلموه كلموه يا شباب، كلموه كلموه يا شباب، كلموه. حقه ما يضيع، حقه ما يضيع. 15 واحد يكلمونه بدقيقة واحدة. حقه ما يضيع. شوف هذا الاول، هذا الثاني، من الثاني؟ يا اخي هي بس ما في ثالث، okay. اسمع طول يوم من الاحد اقسم بالله، بس مو مشكلة سيارة. خلص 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 غاد قط زين، ما نبي نكتكس. صوتك والله حيل يا ولد. المهم اخي شو الاسم هذا؟ الله يخرب. كاتب يا الله. ابعد. يا الله، اي والله يا الله، تستاهل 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 يا جماعة. اللي ما فاز تخيلوا افوز يا اخي، والله انا حاس فيكم يا جماعة، مسابقات كذا ما اطلع اسمي خيره. بسرعة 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 بسرعة. خيرا. والله كنت اتصال direct. اتصال direct، خلينا نشوف، اصبر. دقيقة احط اسمه. ما رد للحين، ما رد. يرد؟ كلمتوه؟ بس كلمت كلمت. كلمت كلمت. ما اتوقع يرد، ما اتوقع معين يرد. طويل. عوافي عوافي عوافي. ستوريات ستوريات، انا كلهم راح ادخل معاهم اتصال. طيب تعرف يعني حسابي موظف فيه. Okay شكرا. Okay. دزه دزه دزه. خلاص تمام، انت بس اهم شيء حسابه. دقيقة التليفون شوي. امسك امسك شوي. دقيقة يا جماعة، بس دقيقة خلني اخذ بس اسيف اسمه عشان لا سمح الله شي صار العيد. حبيبي. لا يا ابوي، انتوا تسيفون ولا اسيف بعد. ما في، هذه سيارة يا زلمة، زلمة هاي سيارة يا زلمة، زلمة ما مش قادر. والله مش قادر يا هذا مش قادر. طيب. شو مسوي انت؟ حاط mute شيء؟ ليش mute؟ بس قاعد اقول. لا ما لاني قلت بعضهم مش قادر. ايه ما في شيء، شو قاعد اقول؟ ما ادري احس لا لا في غلط. المهم okay شباب، ما نبي نطول عليكم. العسل اذا كان هذا لا تلحسوا. Start start. طيب الثالث يا جماعة علشان يعني نسرع. فايزين يا اخي، عندهم برود يا رجل. لا يا اخي. ترى انت فايز سيارة يا رجل يا اخي، والله لقعد 11 مليون تعليق مستحيل يكون والله حاضر. لقعد أسبوع بثني أستنى. ولا ما انام، انا ما انام. ما يدرون بوقت البث. يا رب يا رب يا يلا رب عشان المفاجأة. يا رب الثالث اللي يكون من الشباب. يا رب يا رب يا رب. يا الله، انا اقول اللي بالبث وين يروحون؟ 13 مليون 250 الف. قاعد يطلعون يعرضون يرجع. قبل لا اسحب على ثالث واحد. خليها شوي، خليها قبل لا سوي دراما، سوي دراما شوي اجواء. بسوي الحين ما عليك عند الموضوع. شباب يا جماعة، نورتوا حسابي زين. لا حد يسحب. لا تطلع لا بعد كلام لا تشيلون الفوز. بعد كلام حلو، انت شوي افهم الاسلوب. يا نورتوا حسابي يا جماعة، الله يعطيكم الف عافية، وهاي شغله بسيطة اقدمها لكم والله، وتستاهلون اكثر واكثر، وان شاء الله اكثر مستقبل باذن الله، ان شاء الله يا رب. فحسابي منوع فيه اشياء جميلة، كوميديا، فوائد، اشياء فلاوي، كوميديا. راح تستانسون يا وتستانسون. صح. اللي جاء دخل حسابي يا جماعة انجول على طول يعني. والله يا جماعة لك اسبوع بعد. حرام عليك يا رجل. وصلت يا ولد، روح يلا. دقيقة دقيقة علشان يمكن في عدد، فخلنا نسوي refresh لعل في عدد جو. دقيقة خلينا نسوي refresh. شوف شوف نص شوف. مليون، نص مليون. لا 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 والله شوف. ولا زاد ولا لا، لا. خلنا نسوي refresh الصفحة علشان الكل يجي. صحيح. عشان الكل يجي. صحيح. لان اتوقع كم كانوا؟ 250 الف. شوف كم راح يصيرون. كانوا 247. 13 و205 كم؟ يا اخي يا اخي يا رب، الله حظ عارفه، اقسم بالله بحياتي ما فزت بشيء. والله مثلك، اقسم انا متى فزت؟ والله ما قد فزت. اسمع فيك. ها؟ مثل انه ضبطها ان انا فزت. انقلب برا انقلب. Okay شكرا. كيفك السالفة يا حبيبي؟ كيفك؟ بسم الله عيد ولك ما شاء جابك الله سنين. يا جماعة 188 جابتك أكبر. 108 ها؟ يا اخي حرام عليك يا اخي، خلقة الله ترى. والله مو غصب. Okay خلنا نخلص. هذا احنا نخلص. زادوا 200. زادوا 200,000 200,000. يا رب الفايز يكون من ال 200,000. يلا بسم يا الله. رب يكون موجود. Setting. يلا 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 يلا. موسيقى موسيقى دقيقة دقيقة نضبط الموسيقى على العداد، يكون مضبط كل شيء هنا. دقيقة دقيقة. هاي مو راضي. اصبر. مو touch مو touch مو touch، استغفر الله. عشان تعرف انت مكانك مو هنا. وين مكاني يا ولد؟ خلاص خلاص شباب، هدوا هدوا شوي هدوا شوي هدوا شوي، لا نطولها لا نطولها. يلا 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 يلا. بسم الله نبدا. عندي احساس شغل شغل شغل. خلاص بسم الله نبدا. انا راح افوزكم انتم فيها، ما ابيها. والله لا اخذها. طيب بسم الله. حسن يا اخي خلاص يا اخي. فزت بالله، لو فازت خلها طقها بجبهتك، تكفى جرب. والله؟ العظيم. بس تم، والله تم، يلا العيون الثانية. والله قوية. والله مو قويه، اقسم بالله عاديه. لا خلاص شو بيك؟ اذا فاز بوجهي انا راضي، اذا فاز بوجهي اقسم انا. بالله، اسمع مني والله عاديه، جرب الحياه. شنو عادية؟ حياه تجارب. قوية ولا عادية؟ قوية. لا اجل خلاص كذا، شنو تبي عشان الثالث؟ انعمي يا ولد. انت خلي واللي يفوز بعد. اضربها بوجهي عادي. الشباب بسم الله بسم الله توكلنا على الله. موسيقى موسيقى موسيقى. 13 و400. قبل لا نضغط start نشغل الموسيقى عشان كذا شوية حماس. موفقين يا جماعة. والله خلاص كذا خلاص. شوف المحظوظ الثالث. بسم الله. ها المحظوظ الثالث. بسم الله بسم الله. بسم الله. شغل هني غبي الماوس هني. يا اخي انطر، يا اخي انطر، يا اخي انطر. العداد 190,000، ابي اشوف 200,000 بالبث. بسم الله بسم الله. شوف من جانا، شوف. هلا والله، هلا والله، هلا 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 هلا، يا مرحبا حبيب قلبي، كيفك؟ طيب ان شاء الله تفوز يا رب، ان شاء الله تفوز يا رب. يلا بسم الله. هلا. refresh مره ثانيه. refresh مره ثانيه. تعالوا يلا يلا يلا، اخر refresh اخر refresh. يا والله ادري طولت عليكم يا جماعه، refresh اخير عشان الناس. يلا 200,000 يا ولد، 200,000 يلا. بس refresh refresh. الاثنين الاولين اولاد. ما حد ما حد. ما ندري ان شاء الله الثالث. ما ندري. يا رب يا رب. يكونوا الجنسين فازوا. يا رب يا رب، والله انت لك يا اخي يا رب. انا قصدي قبل شوي والله العظيم بس. يعني مو شيء مو خاطر يا اخي اصلا اسمع، دايما الحظ الحلو للشباب والاولاد، بنات يا اخي حظهم. والله المستعان. يلا. طيب لا okay ها خلاص بسم الله. 13500 setting. اول شيء confirm، لا start. يلا يا شباب بسم الله. اول ثلاث، let's go. احبك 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 احبك. احبك اموت فيك يا بعد قلبي. كلمه كلمه يا ولد، افتح افتح افتح. سجل يا ولد، سجل سجل يا ولد، سجل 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 يا ولد، يا ما شاء الله تبارك الله. حقه ما يضيع، حقه ما يضيع. انا اسف، انا اسف يا جماعه، انا اسف. اي لان الكل يبي يشارك. انا اسف يا جماعه لاني ما ما شاء الله فاز. عليه يا اخي، والله عنده حظ هذا يا اخي، ربي عنده حظ مو طبيعي. شنو شعورك؟ اسمه فايز وفاز بسياره. قول والله. والله العظيم. اسمه فايز؟ ايه اسمه فايز. كلهم عيال يعني، ما في ولا بنت. ما حد رد علينا، شو السالفه؟ 24 ساعه ما تردون، سحب على ناس ثانيين. هذه نيتكم، الله عطاكم اياها. هذه نيه نوايا. حليلك حليلك. هذه نواياكم الطيبه، الله عطاكم اياها. صادق يا ولد، صادق. هاي رد يا ولد، بعد رد. okay يا شباب، الله ياخذك يا اخي. وقف الموسيقى. خلاص. okay. خلاص يا شباب، يعطيكم العافيه. احنا ولا هم؟ وين الوجبه؟ كلكم ها. الله يعافيك. اي وجبه؟ وجبه لك. المطعم دق علي توه تحت والله وقسم بالله. لا موجود. ما تستانس، شنو الحين؟ دق عليه دق عليه. المطعم تحت تحت بال reception. وليش ما قلت لي؟ شباب يعطيكم الف عافيه، ما قصرتوا. خيرها بغيرها، خيرها بغيرها يا صاحبي. شباب لحظه لحظه. لا تسوي لي لحظه unfollow. لحظه لحظه. اوه راحوا طلعوا كلهم. شباب دشوا على انستغرام سيف العسكر. شباب كلكم سيف العسكر، بس تكتب سيف العسكر. شباب تكفى تكفى شباب، وصلني 50,000، اكتبوا سيف العسكر شباب. ابى اقفل دقيقه. يا بس يا شباب يلا. اسمع.